والله إيتها ناشفة اليوم، بس إن شاء الله ما تضل ناشفة. إن شاء الله يا علم. يا علي وسالي، اجانا الرزق. الله محيي البطن اللي حملك يا قبضاي. علي يا عمي علي، ارتاح لهلا، ارتاحوا. يا ساتر يا لك هذا عبود، الله يجيرك يا عبود. ابو دياب وين رايح؟ شو اتركه لحاله؟ رايح ساعده. الله يحميك يا ابي. ما قلت لي شو اسمك يا قبضاي وليش لحينك الزعران؟ الله يسلم ايديك، انا اسمي جابر، هربان من السجن. خير ان شاء الله، شو عامل حتى داخل على السجن؟ والله وكيلك ما سويت شيء، تبلي. يلا الحمد لله على سلامتك، روح طمن اهلك عنك عمي. يلا السلام. الله يسلمك، الله يقويك. الله يخليك. واقف عندك، خليه وشك لقدام. مو انت عبود الشامي؟ عم بسألك، مو انت عبود الشامي؟ شو عرفك اني عبود الشامي؟ ليش في حدا بالشام كله ما بيعرف عبود الشامي؟ لك ليش هيك عم تعمل معي؟ بعد ما نجيتك من الموت عم ترفع سلاحك بوشي؟ قلت لي منجيني من الموت؟ منجيني من الموت لكان. ليش هيك عم تتصاصل مثل الحريمة؟ لأنك وقعت بالفخ يا قبضاي. أني فخ؟ والله اطلع حواليك بتعرف أني فخ. شو يا قبضاي؟ أنت قوي وذكي كما سمعت عنك عبود، ولكن ليس هذه المرة. هذه المرة وقعت في يد لويس. C'est la vie يا صديقي، أنت في ورطة لا تحسد عليها. نصبت لك شغكا ووقعت في الشغك. ارمي سلاحك. أنا اسمي عبود الشامي يا لويز، وأنا بموت على الواقف، بس ما خلق اللي بده يرفع إيده علي. اكسر إيدك أحسن ما أكسر لك إياها. سيأخذك الآن إلى وكيل السرايا، أما أنا فسأسبقهم وأبشرهم. بالمناسبة، لا تعتقد أنك بطل وأنك قتلت 3 من الفرنسيين. أولئك الذين قتلتهم من أبناء بلدك. تغملوا! كلاب! كلاب! غملوا! ولا يهمك يا عبود، ما بكون ابو دياب اذا ما خلصتك من هالكلاب.